اش هذاك البهيمة فين كنتي؟ راه نبرقق امك كيفاش بهيمة. الحمد لله انا عندي داري، عندي طوموبيلتي، عندي ديور كارياهم، يعني ما محتاجاش راجل غيكون ميسور الحال باش انا يصرف عليا ولا يدير ليا، فهمتي؟ دابا انت بغيتي الراجل يسكن معاك؟ ما عنديش مشكل، انا ساكنة بوحدي. هو نهار جري عليك سير قصة ناس ميدي ان. غنرجع لعندك الصلفقي، انت اللي لاقيتيني بها. لا دار علاش، لا دار علاش اسي رفقي. انت شحال فيك في الطور؟ انا ايه انت. ومع مداويه واش واكل واش واكل؟ داويه معاه. اش كان شي فرشاخه ولا فهمتيني؟ السلام عليكم. السلام عليكم. كيف اسي رفقي، لاباس عليك؟ هو فيكسي لي التليفون، ما تبقايش تململي به، حطيه. بلاتي نمشي نجلس هنا. سيري جلسي تما. شوف شوف. مسح الكاميرا ديالك. لا باش غنمسح. مزيان. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام. بخير؟ لاباس الحمد لله. نهار كبير هذا. بارك الله فيك، نهار كبير اللي انا طلعت معاك. الله يعطيك الخير، الله يكبر بك. قولي لي، سمعتي هذا النداء ديال هذا السيد؟ لا ربما كنتي كتفرجي فينا من قبيلة. اييه. مهتمة به، هو تيخدم sécurité تياخذ 3000 درهم، قابله به ولا لا؟ ولكن هو قال بغى زعما شي وحده ما عندهاش الولاد، ولكن انا عندي ولدي. الله يعطيك تربعه، كاين بس عندها ولدها ما كاين مشكل. ما عنديش معاه من هاد الساعة. قولي لي، انت قاده عليه ولدك، صارفه عليه؟ اييه. اش كتخدمي انت؟ انا دابا ما تنخدمش. وشكون اللي كيصرف عليك؟ عندي واحد الديور كارياهم. باش شاريه الديور باش تكريهم؟ راجلي اللي كنت مزوجه به هو اللي شاريهم ليا. كنتي مزوجه بشي واحد لاباس عليه؟ اييه. وعلاش فرقتي؟ وا مرض و مرض ومات. صافي هو. كيفاش؟ كان جاه ال cancer هنايا. يا ربي السلام. مات؟ لا باقي في الحياة ولكن معذب شوية زعما. إيه، جا ال cancer وطلقتيه؟ لا لا. وشنو؟ ماشي حد جاه ال cancer، ولكن زعما في الوقيته فاش كنت انايا ديك الساعة يلاه ولات عندي 3 شهور طلقنا. ولدي كان عنده 3 شهور طلقنا. وانت كنتي عايشه في الرفاهية وكنتي عايشه في الحياة السعيدة وعايشة في الفلوس، زعما غتبغي تاخدي راجل ما عندوش، عنده 3000 درهم في الشهر وساكن مع امو وباه؟ اي ولكن انا ما غاديش نسكن معاه، انا عندي داري. يعني كيفاش غتزوجوا من بعيد ولا؟ ولا زعما يبغى هو خدام sécurité، يعني غيقدر يلقى زعما sécurité في بلاصة واحدة اخرى. انا كنسكن في جديدة، انا بنت جديدة. كتسكني في جديدة؟ هاكاك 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 واخا. وانتيا كتكمي، كتشربي، كتدخني، كتسكري، ما كدير حتى شي بليه، ما بلياش، ما كتعاطايش. لا لا، الحمد لله. انت قابله به زعما هذا السيد؟ قابله به؟ وشوف، هو واش غيقبل بيا؟ لحقاش انا ما فياش زعما المواصفات اللي قال هو. باغي هو 28 عام ولا ما عرفتش، سمعت النداء ديالو. انت عندك؟ انا عندي 36. ما بيناش على اختي. هادشي اللي عطا الله. ما بيناش عليك صراحه. والله الا 36، انا زايدة في 89 بلا كذوبه، راه ما تنكذبش. كنت لي الضحكه. باغي والله 36. والله 36. السيدة راه انا صراحة تبارك الله. انت شنو قاريه؟ انت شنو قاريه؟ انا خارجه من quatrième. ها؟ خارجه من ال quatrième. يعني ما قاريه؟ التاسعة السي الفقيه. ما مكملاش قرايتك؟ انا لا. وهذا السيد كيفاش تعرفتي عليه؟ هذا السيد لاباس عليه، كيفاش تعرفتي عليه؟ عرفتني عليه واحد صاحبتي. هكاك. كان شريك هو وراجلها. هو السيد قاري؟ Oui. واخا، هضر معاه، تفضل هضر معاه. السلام عليكم، شنو سميتك اختي؟ عليكم السلام خويا، سميتي سهام. مشرفين اختي سيام. دابا انت واش بصح عندك 36 ولا كتضحكي معانا؟ لا، علاش نضحكوا؟ واش حنا طالعين باش نضحكوا؟ بلاتي بلاتي بلاتي، فاش زايده؟ 89. صافي، ما بقاش نهضروا بزاف. هي هذيك، ياك الفقيه؟ هي هذيك. ياك. الحساب كيتحسب في الراس. ما عندناش علاش. ودابا نهار انت 27 شهر 12. دابا انت يا اختي تقابلي راجل صغر منك؟ وراه دابا هذا هو المشكل. شوف، انا شحال وانا تنصيفط لسي الفقيه باش نطلعني ندير النداء ديالي، ياك؟ أه. وطلعت، يعني انا بالنسبة ليا فاش كنت كنصيفط على اساس باش ندير نداء كنقلب على راجل، انا ما كنقلب لا عليه زعما يكون خدام ميسور الحال ولا يصرف عليا. تقلبي على راجل، علاش تقلبي؟ لا، راه حيت كاين اللي عندها شروط، كاين اللي باغا راجل اللي غير ميسور الحال، كاين اللي كتكون خدامه وعيات من الخدمة باغا تزوج باش راجلها يصرف عليها، تجلس في الدار وتقابل وليداتها ودارها وراجل يصرف عليها. كاين اللي باغا دير الطوموبيل من مورا الراجل، باغا دير الدار، باغا دير. الحمد لله انا عندي داري، عندي طوموبيلتي، عندي ديور كارياهم، يعني ما محتاجاش راجل غيكون ميسور الحال باش انا يصرف عليا ولا يدير ليا، فهمتي؟ ولكن بغيت نسولك. دابا انت بغيتي الراجل يسكن معاك؟ ما عنديش مشكل، انا ساكنة بوحدي. وانت زعما ما تقدريش تسكني معاه؟ ولكن ها انت قلتي غادي تسكن مع داركم، يعني انت غادي تسكن مع داركم. ورا اما المغرب. احسن تسكن في بيت مع داركم ولا تسكن في دار وبوحدك ومرتاح وهاني؟ هي شنو نقول لك، هي مزيانه من واحد الناحية ولكن تجي ناقصه واحد شويه. بحالاش؟ تقدري شي نهار عاد تنيرفاي تقول لي خرج هز حوايجك وسير في حالاتك. شوف، غنقول لك واحد الحاجه، راه فاش كيكون الواحد بحال مثلا دابا انا ماما مزوجه راجل وساكن معاها. ما كاينش مشكل، ياك؟ اه. OK، فاش كتكون الصفا والنية، واحد الانسان باغي المعقول وتيكون باغي يكون واحد الاسرة وكيقلب على الاستقرار، ما كيبقاش يقلب على واش غيسكن مع المراة ولا الا كان انت بالنسبة لك عندك نقص، كتحس بنقص وعندك مشكل في هذه القضيه، ما نعرف. ماشي قضية نقص. دابا bizarre واحد شويه، فهمتي؟ دابا بلاتي، دابا الراجل اللي شنو اللي كان bizarre؟ دابا الراجل اللي كانت الدار ديالو ما يقدرش يجري على المراة تخرج للزنقه. على انت عندك الدار؟ دابا بلاتي، دابا المراة، دابا نتوما العيالات، فهمتي، بالزربه كتنيرفاو، يطلع لكم الدم وكذا، تقدر لحظة غضب تقول لي خرج بحال هاك. علاش كتهضر بالجمع؟ كتقول العيالات، هضر عليا انا. انت دابا مبقى خايد فكرة بصفة عامه، كتهضر على بالعموم يعني العيالات. انت كتقول انه عمرك ما تزوجتي وكنتي غير déjà يعني كنتي خاطب وصافي وتفارقتوا، ياك؟ ما كان عندك حتى شي علاقة واحدة اخرى. هادشي اللي سمعت انا فاش كنتي كتهضر. بصح اه. باش عرفتي العيالات انت دغيا كيتنيرفاو؟ راه امي مرا. مثلا انا نعطيك مثال، ابلاتي، انا نعطيك مثال. انا وياك تزوجنا، ياك؟ اه. وعندنا الدراري. اه. تخاصمت انا وياك واحد النهار، غنوض نجري عليك؟ وما عرفت. direct. هي اللي جريت عليك من الدار، هي نقدر حتى انا نوض نمشي نطلقك. زعما بحال انا، زعما انا هي اللي غنتحكم في العلاقة ولا لا؟ لا، كاينش هذاك الشيء. شوف، خاص يكون غير التفاهم ويكون الواحد كيخاص يلقى ما فهمتش انت كيفاش فهمتيها، ولكن شفتي انت الا كنتي مرتاح من هذه القضية ما زعما ما عرفت. بصح دابا انا زعما عمرني ما نحسك بنقص. بصح دابا ماشي مشكل. عرفت، حقاش انت قلتي غادي تسكن مع داركم، يعني اللي غتزوج بها غتسكن معاك في داركم وتسكنوا في بيت، ياك؟ ماشي بيت، بيت وكوزينه. وراه غنسكنوا مع الدار. اه، ولكن راه كاين الفوق وكاين التحت. كيفاش الفوق والتحت؟ بيتك بوحدك وداك الشيء، ولكن راه الماكلة والشراب وداك الشيء راه مع داركم. لا، بغيتي دابا كيفاش دابا بغيتي نعزلو بوحدنا، بغيتي ناكلو معاهم، فهمتي؟ يعني انت رافض الفكرة ديال انك تخلي مثلا داركم وتخلي مدينتك وتمشي تعيش في مدينة واحدة اخرى. قاصحة واحد شوية. بحال كتبدا، بحال كنقولوا كتبدا à zéro. اه. ايوا راه حتى انا غادي نبدا à zéro الا مشيت سكنت معاك. كيفاش وحده غادي تخلي دارها وتخلي ما نعرف شنو وتمشي تسكن في دار ما فيهاش بوحدها، ما ساكناش فيها بوحدها؟ اش بان لك السي الفقيه؟ وانا شنو؟ انا ما عرفت، عارفه ما نقول. انا بانت ليا راه ماشي الفقيه، ماشي السي الفقيه اللي غيتزوج، راه انت اللي غتزوج. راه هادشي اللي كاين. راه donc انت اللي خاصك تشوف شنو اللي غيسلكك انت. سي الفقيه راهي وسيط بيناتنا زعما. بصح واش نقول لك؟ المهم انا قلت لك انا عندي 36 عام، عندي ولدو عنده عام وربع شهور. ياك؟ مطلقه، كنسكن في جديدة. دور راسك. بالنسبة للخدمة ما تخدميش، اش قاعدة في الدار؟ لا لا، انا دابا حاليا ما خداماش. سبحان الله العظيم كتشبهي لواحد الممثلة. سبحان الله، مغربية بعدا، مغربية. تقول غا هي سبحان الله. لا ماشي شنو مغربية. سميتها؟ هي ماشي هنديه. انا مغربية. كيقولوا لي كتشبه الهنود. ها؟ كنت شحال هادي خدامه مع الهنود، كانوا كيقولوا لي كتشبهي لواحد الهندية سيمران سميتها. واخا دابا انت اش بان لك دابا السيدة انت باغاه؟ هو اللي ما بغاش كيبان لي. لا ماشي ما بغيتش، حاشا، بالعكس انت ما ومؤدبه ومقاريه تبارك الله ومصوابه. شوية سير شوية. لا وانسان ماشي قاري، ما كتعنيش قاري يعني كتعني بالدبلومات قاري، يعني انسان متمدن. انسان ماشي هاوي. الحمد لله، انا الحمد لله. يعني تنهضروا على ذاك التمدن وذاك الوعي، انسان فاهم عارف دا وجاي في الدنيا. لا، مثقفة تبارك الله، ما عندنا ما نقولوا فيه. مدقسه. مثقفة مثقفه، ماشي. عمرك قلتي مدقسه، مالها حلوه. واش غنقول لك، السيدة بنت يلاه. ولا ما بغاش السي الفقيه يقلب لي على شي راجل اخر ولا طلعني من بعد ندير النداء ديالي. واش ما باغاش؟ ولا السي الفقيه بلاتي. ايوا دوا يا صاحبي. باقي كيفكر، عطيني ولا التفكير. دابا خاصنا وقت، خاصنا نتعارفوا، فهمتي، ونهضروا. علاه غنتعارفوا في ال live؟ دابا اسمعني، دابا فهمني، دابا انت السيدة عجباتك ولا ما عجباتكش؟ لا، زوينه، ما ناقصها حتى حاجه، مزيانه. زين يامك، زين يامك. ايوا انت شنو شرط، شنو الشروط ديالك؟ وتلبس لباس مستور ودير الزيف. قول لي، اسمعني، كتسمعني؟ كنسمعك السي الفقيه. واش تبغي تمشي تسكن عندها في الدار؟ هي الدار عندها متيسه. ماشي مشكل. انت اش بغيتي تبقى دير في ديك الرباط؟ قال لك في سلاوه ماشي في الرباط. الرباط ولا في أنا السلا؟ سلاوي. انا سلاوي ولكن خدام في الرباط. يوسف شكرا. OK. السيده بخيرها انا راه متبع بخميرها. معاه. السيدة بخيرها بخميرها تبارك الله، عندها الديور ديالها، سكن معاها، تزوج بها، سكن معاها، عيش حياتك. هذاك الشيء اللي كاين السي الفقيه. زعما خدمة ديال sécurité راه فين ما مشيتي تقدر تخدمها، ماشي زعما شي حاجه. غا هو نهار جري عليك، سير قصة الناس ميدي ان. غنرجع لعندك السي الفقيه، انت اللي لاقيتيني بها. لا دار علاش، لا دار علاش السي الفقيه. انت تسكر عندهم قصة الناس تقول لهم كنت خدام دابا عاد congé. السيدة راه الظريفة صراحة. لا، الله يعمرها. والله يسهل عليكم، الانسان يدير السبب وكما الله سبحانه وتعالى. امين السي الفقيه، والله يرحم لك الوالدين حتى نتايا، والله يسهل عليك. مرحبا، هذا واجب، هذا واجب، هذا واجب. ها انت شوفي، ديري لي متابعه، انا ندير لك متابعه. ديري لي متابعة. خلي لي الرقم ديال الواتساب ديالك. OK. ونخلي لك الرقم ديال الواتساب ديالي ونهضروا ديك الساعة. نقدر كاع نديبلاصا عندك الجديدة بغيت ونتعرف. نسولك واحد السؤال قبل ما نعطيك الرقم ديالي. مرحبا. نقدر نسول، ناخذ راحتي سي الفقيه؟ معلوم. انت شحال فيك في الطول؟ انا؟ ايه انت. ومع مداويه واش واكل، واش واكل؟ داويه معاه. اش كان شي فرشاخه ولا؟ ولكن علاش داويه معاه. ولكن علاش كاين انت انا طويلة. ولكن علاش كتسولي على الطول؟ حيت انا طويلة. لان هي طويلة، خصها تعرف خصها فين توصل ليها. وماشي مشكل الطول السي الفقيه. لا مشكل ولا كنت انا طول منك؟ مشكل على المراة طول مني، والله ما ناخذها ولا تجي قدامي. ودابا هي كبر مني في العمر وانا صغر منها. لا العمر ماشي مشكل، راه مسلم واخد انا ما ضربناكش على يديك، حنا باقيين فيها. راه مسلم باقي صغير واخد امل صقر تبارك الله، باقا هي صغيرة تبارك الله عليها، ما كاينش مشكل. انا بالنسبة ليا الرقم مجرد رقم، يعني العمر مجرد رقم. انت قلتي لي في الاول ملي قلت لك 36 قلتي لي ما بيناش فيك. oui راه ما يعني بيناش. انا بالنسبة ليا ما عنديش مشكل في العمر، خاصني انا الواحد يكون بعقله، ويعني ماشي يكون برهوش في مخه. راه كاين اللي كتلقاه عنده 50 عام وكتلقاه هنايا عنده 18 عام. لا شوفي كلامك كله معقول، هي الكلمة اللي قلتي ديال الطول راه ما عندها حتى علاقة. دابا قول لي شحال. بلاتي بلاتي، وبيني وبينك، شو بيني وبينك، هاد الوليدات اللي طالعين اليوم، هاد الشباب اللي طالعين اليوم مع مسكين الشباب، شنو نقول لك، هاد الشباب شوية مغلوب على امره شوية والظروف وكذا. انا بالنسبة باش نكونوا واضحين، راه قاصح عليا ياخذ ياخذ شي برهوشه صغيره، عاد غيبقى يصرف عليها، غاد غيبقى، فهمتيني، قاصحة شويه، عاد خصها تقرا، عاد خصها تخدم، عاد خصها هذا، عاد خصو يبنيها من جديد، بحال غيربيها من جديد، فهمتي؟ عطاها لك الله كاملة مكموله السيده. صافي، صفات في الدنيا، الحمد لله، دارت الامور ديالها بخير وعلى خير. التزويجه الاولى راه دارتها، ما عندكش مشكل، يعني كلشي موفر، فهمتي اش بغيت نوصل لك؟ ما عندك ما توحلش، كلشي ميسر. ولكن السي الفقيه، دابا انا فيا متر و72، انت شحال فك؟ انا فايتك ب 10 سنتي. ماشي مشكل. انا فيا متر 82. 10 سنتيم قدوك ولا قدوك، ما عرفتش 10 سنتيم قداش قدوك، واش قدوك؟ لا تقريبا قدوك، تقريبا قدوك. وقيله. هاي. لا. انا تقريبا ما كنعبرش انا بالسنت. نعبرك بالمسطره حدا موجد دوزان. هاي سي الفقيه، 10 سنتيم هاي. شوف، حطها هنايا، حطها باش نشوف شحال غنكون طول منك. هاي. شوف السي الفقيه فين غنوصل ليه دابا، تخيل معايا. ولكن ماشي ناري، وانا في المناسبات كنلبس ال talon، كنلبس ال talon في المناسبات. انا نلبس شي سبرديله عاليه. لا حول ولا انت تلبس ال talon. لا حول ولا الحمد لله. قوة إلا بالله. لا شوفي الطول، شوفي دابا انا كنعرف ناس الراجل قصير ومراة طويلة عاديه، ما كاينش مشكل، فهمت؟ ورا سبحان الله، انا كنعرف بزاف الرجال زعما كيعجبهم المراة تكون طويله. مراة طويلة. كنشوف بزاف الرجال زعما كيكونوا غاديين مع عيالاتهم، هو طول منها وداكشي وعندهم عادي. لا، المراة طويلة كتكون مسراره عاوتاني، اللي لبستها كتجي معاها وداكشي، فهمت؟ ما تخافش نشدك نسلخك شي نهار. ها اللي ما بغيناش السي الفقيه، ها اللي ما بغيناش. لا واخا، باغي نسولك، دابا انتيا كي مدير عقلك، زعما كي مدير؟ بحال اش السي الفقيه؟ يعني كيفاش دايرة انتيا، العقلية ديالك كيفاش دايره؟ واش كتعصبي؟ واش ظريفه؟ كيفاش دايرة انتيا؟ القران ديال راسك كيفاش داير؟ انا مرة مرة عصبية شويه. هي ماشي ديما. ملي كيكونوا مخربقين ليا الهرمونات كنكون معصبه. كيفاش عصبيه؟ كتشربي شي دواء شي فاني ديال الاعصاب ولا؟ لا لا لا، الحمد لله، لا. ما عندكش، ما كتناوليش شي اقراص ديال الامراض النفسية ولا؟ لا لا، الحمد لله، انا بعقلي. ما كطيحي ما حتى شي حاجه؟ لا لا، الحمد لله، لا، الحمد لله. وكيفاش كيتخربقوا الهرمونات؟ اشنو كيوقع لك بالضبط؟ كيفاش كيوقع؟ بحال اي امراة. كيفاش كتوقعي؟ كيفاش كديري؟ كيفاش نعرفوا كيفاش نديروا؟ كنولي بكايه، ملي كنتعصب كنبقى نبكي بزاف، بكايه. ماشي مشكل، ماشي مشكل. الله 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 الله. دخلي لشي بيت وسدي عليك وبقاي تبكي حتى تعياي وخرجي. ولا كنت غنسد عليا في البيت ونبقى نبكي تنعيش، عندي ما ندير بك. ياك البيت على المراة. غندير بك؟ المراة ملي تبكي تما شقمها. كون بغيت نبقى انا نبكي في البيت، نسد عليا ونبكي في البيت، انا في بيتي ساده عليا، كون راني دابا تلقاني كنبكي وتنتفش ونعس كاع نقلب على الراجل. وبغيتينا نبكيو بجوج؟ ولا راه كيبان انت المراة كتبكي وتخليها كتبكي، انت واش انت بعقلك؟ قال لي دخلي للبيت سد عليك وبكي. مالها جالسة في اصلاحية؟ كيبان لي انا اللي غنبقى بيا السي الفقيه. فين هو الدور ديالك؟ على ضروري. لا شوفي، ملي تبكي غناخذ لك الشكلاط. ما كيعجبنيش الحلاوه. الملوحه. تسكت. اه هو جاوبك صاحبك. قال لي خذ لها شي قول حاجة لي. مالح. دابا مثلا نفرضوا مثلا انتم كتعرفوا المراه انت تتعرف السي عبد الجليل، المراة عندها واحد المرضى مرة في الشهر تتمرض. اه، مرة في الشهر. عادي. كدير، المهم فهمتي، يعني كتولي عاد كتهترف، تولي عاد تدخل وتخرج في الهضره. انت دابا في ديك اللحظة مثلا هي واحد النهار انت داخل من الخدمة ديالك، تلاقيتي معاها في ديك الحال، يا ربي السلامه، مع دخلتي مع قالت لك فيك تي البهيمه. بهيمه. اه، بحال هكا، انا عطا لك كاع الصيك بلا mélange. انت باش انا هذه ما نقولهاش، ولكن مثلا. دابا شوف، كل شيء محتمل. المراة راه فمها ما كتحبش، اللسان ما فيه عظم. مثلا صابت لحت لك ديك الهضرة هكاك، انت مع داخل عرقان، فهمتي، مازال عرقان في حوايجك ديال الخدمه، تزبقات ليها، يا ربي السلامه، استغفر الله العظيم، تزبقات ليها. كيفاش غادي يكون الحال ديالك؟ كيفاش غادي دير؟ كيفاش غتتصرف؟ كيفاش غادي تكيف مع الوضعيه؟ وقاصحه شوية السي الفقي. وقول لي كيفاش غتعاون معاها، تتعامل معاها، شنو غدير؟ ها هي قالت البهيمه، ها هي قالت لك، جاوبها، ها هي قدامك. انا ما كاين غنسبها. انا ما كاينش، ها هي قدامك، هضر معاها، راه هي اللي قالت لك ماشي انا. قال غنسبها ودار هكا، زعما يسبها ويعطيها الوجه، فهمت؟ وهضر معاها، ها هي قدامك، قالت لك اش غدير؟ يا لا شحال لا، ما دير كاع، هضر معاها، راه قدامك. لا، ما تقولش هي البهيمه. راه هي قدامك، راه هي اللي قالتها لك، قولها لها، هضر معاها، كيفاش غتقول لها؟ كيفاش غدير معاها؟ ماشي انا. دابا انت دخلتي، دابا انت داخل الدار، هي راه قدام، انت دابا راه قدامها، شنو غتقول ليها؟ انا ماشي انا، راه هي. اجي انت هي اللي هنا، كيفاش بهيمه؟ وفوجنا عليك السي الفقي. ما سخاش بيك من قبيلة وانا كنتفرج، من قبيلة كاين انت، كندخل كنلقاك غير انت. دابا واش عزيتي عليه، والله الا عزيتي عليه، عمرو ما طول مع شي واحد بحال هكا تطول معاك انت اليوم. والله الا عزيز علينا قسما بالله. دابا شوف. عزيز علينا كامل. دابا شوف، نسى هذا الشيء هذا، حنا دابا تنهضروا في الموضوع. دابا السيده، انت دابا هضر معاها، هضر مع السيده، كيفاش غتعامل؟ حسن شوف، انا عارفك راجل، خصني نعرف الراجل كيفاش كيفكر. هضر معاها، هي راه سباتك، راه عيراتك، هضر معاها. انا ما انت قلت اجي هنا، كمل. ما تشدني كويس. اش من تهدني الكبيده، تهني. شوف، هاد صاحبك اللي جالس حداك، من تقطع ال live قول لي عطيني شي دروس كيفاش نتعامل مع العيال. صاحبك مقرص تبارك الله، كيعرف يتعامل، مخارف مدوز، ولكن انت ما فهمتكش، حال داك الفم وتضحك، انت تتفرنس ليا تما، تقول زي في عرس، تهضر معاها كتفرك ليا تما. هضر، راه قالت لك البهيمه، اش غتقول ليها؟ اجي انت كيفاش هاد البهيمة هاد؟ يلا جاوبيني. راه هضر معاك، هضري معاه، ماشي غنبقاو نضحكوا هنا. خصني نجاوبو. جاوبي، راه هضر معاك، راه حنا خصنا نشوفوا كيفاش حيت هكا باش كيوقع الطلاق في الديور، الكسيد كيفاش كيوقعوا؟ راه حيت المراة ما كتعرفش تهضر، خضرة بغلا حماره ما تعرفش تجاوب، والراجل كذا كيكون سخون حتى هو بغل حمار ما كيعرفش يهضر، وكيتساطحوا وكيولوا المشاكل، كتوقع كسيده. يعني هنا خصنا نعرفوا كيفاش غتصرفوا. الدم سخون، بنادم ليكوي طالع للسما، هنا غنعرفوا كيفاش غتصرفوا، كيفاش غتجاوبي انت؟ انت غلطتي. ولا كنت عارفه راسي غلطه، انا فاش نبرد نطلب منه السماحة اكيد. هضري معاه دابا، انت هضري معاه، قلت لك دابا هضري معايا. هو هضر معاه، قول لي علاش قلتي لي، قول لي شو كيضحك كيفرنس، راه قالت لك بهيمه، راه قالت لك البهيمه، راه قالت لك. وراه قلنا لك. وراه قلنا لها كيفاش بهيمة، خاصها تجاوب. قول لي، هضر معاه لساني، انا ما كاينش، انا ما كاينش، هضر. دير الفقيه بحال ما كاينش، بحال انا وياك دابا في الدار وانايا معصبة وعايرتك. ثلاثة، وصافي، أنا جوج، وياك. واحد، اكسون، تفضل. يلا عايريني عايريني. قولها لي. عايرك ما نقدرش. ها؟ ها قوليها لي، حنا كنمثلوا. واخ، اش هذاك البهيمه؟ فين كنتي؟ راه نبرقق امك كيفاش بهيمه. كي داير العاني صاحبي؟ كي داير بالعاني؟ والراجل احنا ولينا في التبرقيقه السي الفقيه، شتي؟ وقال لك عندك يجري عليا هذا. لا حول. شوف. ولينا في التبرقيق. دابا شوف شوف، حنا ما خدمناش في هذا الشيء. دابا انت خصك تكون تثبت وترزن، زعما راك راجل وانت مول الحكمه. والمراه راه هما مخلوقين من ضلع، عندهم واحد الضلعه عوجه، فهمتي؟ ماشي ولكن ضلعه عوجه، هما هكا التكوين ديالهم، ماشي هي ضلعه عوجه ولكن التكوين ديالهم. المهم انت خصك تكون فنان، تكون عندك الفن الرد. هي قالت لك انت غتجاوبها بالفنيه، ماشي غنبرقق امك. حنا راه ولينا دابا، حنا راه ولينا في الشارع، غنوليو في الزنقه، غنولي يشير علي نشير عليك. اللي حدا هي حدا عندها شي تبصير غتشيروا عليك، وانت ترد عليها بشي غلطه ديال الطاجين وغنولوا في المشاكل. ما كلشي هكا كتفك المشاكل. هي قالت لك عاود، انت عاودي سبية. ثلاثه، يلا. جوج، يلا سبيني، واحد، سبيني. اكسيون. اجي ديك البهيمه، فين كنتي؟ بهيمه، تعلمتي تهضري ما قدرتش نعايرك. لا هضر هضر، دير راسك انت معاها، سباتك تقول، هضر معاها فريح. سير، سير. يا اش كمل. عاود عاود هاد ثلاثة، اللقطة أخي. بلاتي، ثلاثة، جوج، واحد، اكسيون. اجي ديك البهيمه، فين كنتي؟ كيفاش بهيمه؟ طيب شي غدا بعدا ولا والو؟ لا ما كاينش الضحك اصاحبي، ونبقاو نعاودو ثاني، راه ما صافي، راه عيينا، راه الجيكا راه غيعمرو صافي، ما نبقاوش نعاودو، نبقاو نسجلو. ثلاثة، جوج، واحد، اكسيون. اجي ديك البهيمه، فين كنتي؟ فين تقراو؟ كيفاش بهيمه؟ دابا وصلنا لهاد الهضرة هادي بهيمه. نهار كامل وانا تنعيط لك ما تتجاوبش. راه كنت في الخدمه، راه ضروري ما غنجاوب. باش عرفتك انا ما كنتي في الخدمة وانت ما كتجاوبنيش؟ باش انت طلع live مع اه لا لا لا. الطلبة السي الفقيه تيحبوك. الله يحفظهم، تحية لي، مسلم عليهم كاملين. انت السي الفقيه، انت بغيت. طيب. السلام عليكم، تحياتي. كي داير؟ الله يسهل عليكم. هاني. الله يعاونكم. شاد الراجل هذا، شاد الراجل. نعم الرجال، يسمعوها شي وحدين، نعم الرجال. واخا يقول لها مبرقق امك، واخا يقول لها، ولكن شي راه حنين، انا نقولها لك حنين. قول لي، كيقرا تما هذا؟ كيقرا هنا في الجامعه؟ هذا راه médecin السي الفقيه، راه طبيب. تبارك الله، الله يسهل عليه، الله يعاونه. الله يحفظك. الله يعاونه، الله يسلم. واخا نعاودوا، ثلاثة، جوج، واحد، اكسيون، اخر مرة. اجي انت هذيك البهيمه، فين كنتي؟ نهار كامل كنعيط لك ما كتجاوبش. شتي البسالاش، وصلنا للبهيمه دابا. وقول لي فين كنتي؟ انت عارفاني انا في الخدمه. وعلاش ما كتجاوبش؟ مرة كنعيط لك كتجاوب. راه كان الشاف ديالنا، التليفون كان بعيد عليا، كنت خدام، داكشي علاش. اجي انتي بعدا، في غادا بنتي ليا لابسه الحوايج وكذا، في غادا في خارجه؟ كنت غادا نقلب عليك. تقلبي عليا انا تالف، انت عارفاني في الخدمة. غتقلب عليك ودير غادي الخدمة ما جاوبتينيش. غادي تقلب عليك ودير الماكياج ومزيزه ومصايبه راسها. غادا تقلبي عليا. هاد اللباس هذا اول حاجة غتحيديه. هاد اللباس ماشي ديال التقلاب، قول لها. وديري زيفك. الا غتقلبي عليا قول لها غتلبسي صابو ديال فلي فلوط والزيف وجلابه ال manteau غتخرجي، ماشي هو. ولا لوحي عليك على ال cape. هذا انت خارجه دايرة بحال الطعريجه، واش تقول لي خارجه نقلب عليك؟ وانا ما جاوبتينيش، كنت غادا نقلب عليك حيت ما مالفاش لك كنصوني لك ما كتجاوبش. وانت ما عارفانيش في الخدمة. اي عارفاك، ولكن اول مرة نصوني لك ما تجاوبنيش. اي ولا كنت انا داير التليفون silence ما سمعتوش. وعلاش انت مالف كدير التليفون silence؟ ودابا دخل الحق هذا، دابا انت بقيت تدخلي فيا انت عارفاني انا خدام. على ما ندخل فيك؟ من حقي، راني مراتك، من حقي ندخل فيك. شوية هز على صوتك. كيف ما انت من حقك تدخل فيا. راك راجل، هز صوتك تبقى تهز، هز صوتك. اصلا انت تصرتي. ياك اسيدي، دابا نعيط لك ما تجاوبنيش، في الاخر تقول لي تصرتي. هز صوتك. لا تصرتي بزاف، ولكن انا هو السبب. فاش انت السبب؟ تصرتك عليا. هز صوتك عليها صاحبي باش ترطب الارض. طلقونا. غيطلقوا هنايا. هذا راه مزاكل. كنا غاديين هما هذوك عباد الله. انا تقمصت الدور والله الا عند بالي كنضارب معاك بصح. ويلي تيقتي. تيقت المضاربة، جاب الله هضر صاحبك. ولا راه ما نضاربش معاك انا. المهم كنت غتشدي من هنا وقشك. دابا غنرجعوا للجو ديال الواقع. واش بكل صراحة واش باغا السيد ولا ما باغاش؟ وكنا راه هو اللي قال لك انا كبر منه ما نعرف شنو، ما باغيش يعيش في دار. ودابا دابا دابا بلاتي نقطة نظام الله يخليك. دابا انا قلت لك ديري لي متابعه وندير لك متابعه. درتها لك. صيفطي لي النمرة ديالك ونصيفط لك النمرة ديالي ونتواصلوا. درت لك متابعه، oui درتها لك déjà. نديبلاصا عندك لداركم وديبلاصا عندنا لدارنا، مرحبا بك. وانت عارفو انت قلتي لي انا طويلة عليك وانت قصير عليا. ايوا راه خصني راجل طويل انا، على الاقل يكون قدي قدو. ايوا راه فايتك ب 10 سنتيم ماشي بزاف. راه 10 سنتيم. انت ما عندكش مشكل تكون المراة طويلة عليك؟ ما كاينش المشكل، فين كاين المشكل؟ نعم وفين كاين المشكل؟ ما عرفت. بنتي ليا مترددة. شوف انا راه ما مترداش في بزاف د الحوايج، منهم الخدمة ديالك، منهم salaire ديالك، منهم انك صغر مني، منهم بزاف د الحوايج. ولكن زعما راجل يكون قصر مني ما عرفت. هنا فين بقات هذاك راه عادية، فهمتي؟ راه عادية الراجل يكون قصير. ما عرفت. بالنسبة لي انا ما عاديش. يعني حنا ما غنخرجوا، ما غنسافروا، ما غنبقاو غير ما يشوفنا حد. لا ما نوقفش. كيفاش توقف؟ باش نشوفوا طويلة. توقف قدام 26 وواحد يشوفوا زمقته. وقول لها توقف السيف طيب. عمر شي واحد غيوقف قدام، توقف قدام عباد الله، شتا مريض ولا؟ عمر شي وحده وقفت في ال live مع السي الفقي، فاش طلعت مع السي الفقي وقفات، وقفها شي واحد. ولكن بلاتي دابا حنا باش عرفناك انت طويلة. انا كنوقف الرجال، الراجل ما تنكذبش. انا ما عنديش علاش غنكذب. انا ما عنديش علاش غنكذب. انا من عنقي بان لك انا واش طويلة ولا ما طويلاش. اش بان لك السي الفقي؟ كيفاش العنق؟ على العنق ما علاش دا الهضرة؟ هو راه العنق هو تا هو كيبين واش البنت طويلة ولا ما طويلاش. ها انت يدي قداش، هذه طويلة ولا ما طويلاش؟ ناري يا ربي سابلاش. غادي راه تسلخني السي الفقيه. يديها طول من ابو زعيتر. والله الا فيا مترو 82 قسما بالله. بغيت نسولك، كديري تيكواندو؟ لا، ما كندير والو. ما كندير كديرش- sport عادي، ولكن ما كندير زعما حتى شي. ما كديري حتى رياضه؟ كندير sport عادي في la salle. غادي بغي نسولك، حيدي نضادر نشوفك. انا واخا ما تيبان ليا والو بلا نضاضر. ياسين، شكرا، صافي صافي صافي، عرض نضادر. عمرني ما طلعت معاك، اول مرة نطلع معاك. صافي. اش بان لك السي الفقيه؟ الا غتزوجها شرط على ما تحيدش نضادر. علاش؟ علاش؟ تبقى بنضادرها، هذا هو الوصية نوصيك. كنبان حوله بلا نضاضر. لا. لا، حاشا حاشا. انت ماشي حوله، بالعكس، لا بالعكس. غير هو انت الجمال ديالك كيكتمل في النضاضر. راه شحال من واحد الا حيد نضاضر، حتى انا حيد نضاضر كنبان خايب جوع. انا اصلا فاش كنبغي نتصور ما كنتصورش بلا نضاضر، زعما قليل كيعجبني راسي بلا نضاضر. انت شوفي، انا غنحيد نضاضر كي غنولي، شوف. جيب لي. على من زيناتك الفقيه. الوسطاني. شتي هاد نضاضر كيزينوا الواحد، دابا اللي مولفهم ما يقدش يحيدو. انا ملي كانت عندي 18 عام وانا كندير نضاضر. صافي. هو داكشي علاش، يعني دابا تا انت بلا نضاضر كيعجبك راسك ولا لا بصراحه؟ لا لا. ها انت السي الفقيه. دابا الزين خاصك على العقل. دابا تبارك الله عزيز، والله الا كيشبه العزيز داداس. حسكوك، عرفتي كيجاو معاك نضاضر غنولي انا وياك توينين. واعر. حسكوك. حسكوك زعما جاو معاك. حزكو. جديدة هذه في القاموس العربي. دكاله تيقولوها. حسكوك. حزكوك. فاش كيقول لك شي واحد، فاش كتبغي تقول لشي واحد شي حاجة جات معاك كتقول لي حسكاتك. دابا انا لا. حزكوك. حسكاتك هي قطعاتك. انا حزكوك. زعما جات معاك. انت محسوك من عند الله تلقى. هادي زوينه، هاد المطالع جميل والله حتى غنبقى والله نقول. العظيم. اي حاجة زعما فاش كتبغي تشوف شي واحد وكتقول لي مثلا لابس شي حاجة وجات معاك تقول لي حسكاتك، زعما جات معاك. وهي من ناحية حزكوك حزكوك. لا ماشي حزك. لا سلقي لا. يمكنش ماشي حزكوك. اش هذا المصطلح اللي كبرتي عليه؟ واش شكون اللي كيقول هذه الكلمة؟ شكون اللي كيقول هذا المصطلح هذا؟ دكاله. دكاله كيقولوا حزكوك. ماشي حسكوك بالكا. حسكوك. حزكوك بالكا. وانا حزكوك. كنسمع حاجة اخرى تلفقي هكا تقولها ما عرفت كي دايرة. حزكوك بالكا. حسكوك. حسدوك. سين سين مش وانا كتحزكوك هادشي اللي قال. كتسمع مزيان. عاودي قوليها. لا حسكوك. حسكوك. صيكوك. حسكوك سين. الكاف. حسكوك. الكاف في الاخر كاف. حسكوك. بحال بغيتي حسكوك. تقول شي حاجة حسكوك. أوكي. يعني شنو يعني زوين؟ يعني جات معاك حسكات. يعني حسكه. حسكات. المهم ما عرفتش. والله الا غنبقى نقول. المهم المعنى ديالها هو انه جاو معاك زعما. حسكاتك. ايوا. زوين هذا المصطلح. ايوا اش بالك حسكاتك ولا ما حسكاتكش؟ وحسكاتني يا سي الفقيه. دابا السيدة قولي لي، انت قلتي على الطول ماشي مشكل، تقدري تعرفي عليه. انسان طول يتجاوز 10 سنتيم ماشي شي حاجة. انا خاصني راجل طويل. وانت 10 سنتيم راه ماشي شي حاجة راه. وا دابا انا كيفاش كنشوف، كيفاش كنشوف. وقف وقف، نوض نوض عقب، وقف انت اللي راجل، وقف. سير ليه، بعد ليه، بعد ليه، استغفر الله العظيم، بعد ليه. لا سير بعد، لا سير حط التليفون، سير جيب صاحبك باش نشوفك بيع كلك، ما تبانش كلك. دور الكاميرا ليه هاكاك، سير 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 لهيه، لا هاكاك، خرج على برا، خرج على برا، خرج على برا. انت راه الباب عا شوية بيني وبين. لا شوية صح. طويل تبارك الله. ولكن راه انا طويل منه، هو راه فيه 72 وانا فيه 82، يعني راه كاين الفرق. دابا انت على قبل الطولة، دابا انت على قبل الطولة ما غتاخديش لا؟ انا والله ما عندي المشكل في اي حاجة قالها ولا في اي حاجة زعما كاينه، ولكن انا بغيت راجل طويل. وغنطوالو مع الوقت. non بصح والله الا كنهضر بالمعقول، والله ما تنضحك بصح. دابا عا بغيتي تعكسي الامور وصافي راه. دابا راه المشكل الا كنت انا طوال منك راه عمرني ما غنكون غادا انا وياك في الطريق وندير يدي في يدك، راه مستحيل هادي ما تجيش. علاش؟ حيت انا طوال منك. عادية. دابا كل واحد كيفاش كيشوف دابا المشكل فين غيكون عندي انا وياك هي الا بغيت ندير يدي عليك بحال هكا غتجي. ايوا شفتي؟ غتجي شوية عالية، اما باش نتشادو باليد راه عادية. خاصك تبقى دير ليا بحال هكا وانا جالسة. وعلاش نقول لك واحد القضية، انا واحد القضية، واش عادي انا بالنسبة لي انا الراجل غادي هو مرته لا يدي على كتفها عادي؟ وراه مرته. لا ماشي عادي. ماشي لا عادي. الزنقة ماشي عادي واخا مرته. الزنقة اخويا هذه شنو هي؟ ايوا شوف كمل اودي انت بحال نصارى وبدات تنفخ الاكسجين في الفم، كمل كاع انت كاع. لا نصارى عاد دور هنا، نصارى عندهم عادي، عا كيدور معاه، هاي هبط من الطوبيس تبان ليه الشتا، هاي تخبى تحت بلاكه الطوبيس وبدا ينفخ لها في الاكسجين. غديرها حتى انت ما يمكنش. اعوذ بالله السي الفقيه، هذيك اليد اللي غتعنق هذه انت دورها كلها وزيد. ولا السي الفقيه دابا حيد الزنقة، حيد الزنقة، ماشي في الزنقة حنايا، في شي بلاصة اخرى. كيفين انت ردي شي بلاصة اخرى وبغيتي دير يدك بحال هكايا. ولا ما عندكش العش مزروب. دابا كيفاش غنشرح لك؟ انت تمشي لدارك وديك الساعة راه بينك وبينها تفاهم انت وياها. عمرك شفتي شي واحد مزوج شي وحده وغادي معنقها في الزنقة هنايا زعما في المغرب؟ عمرك شفتيها؟ انا كنشوف شي وحدات مزوجات، كتلقى وحده مثلا شاده في راجلها، شاده ليه من يده ولكن باش هو غادي هو وياها في الزنقة ومزوجين، هذوك مصاحبين ممكن كتلقاهم بزاف كاينين. ودابا بلاتي ما نمشيوش بعيد. دابا ملي كتمشي شي جرده ولا شي حاجة كتلقى عادي راجل ومراته مريحين تيهضروا عادي، يهضروا ماشي ليه يهضروا ماشي معنقه. اشتي اخويا ال sécurité هاد النهار ما صورناش معاك حتى 1000 درهم. الله يتقبل. هاد النهار خرج مسلوط. ان شاء الله غيكون خير السي الفقيه. ان شاء الله. ايوا كل وقصته. والمهم دابا المهم شوف اخشي، انا والله الا ارتاحيت لك. بغيتي اختي نتعارفوا مرحبا، قدام السي الفقيه راه كنهضر معقول، ماشي كنتفلا ولا شي حاجه، كنضحكوا. ايه كاين واحد شوية الضحك وداك الشيء، ولكن دابا في المعقول، فاهم؟ دابا تنهضروا في المعقول. لا دابا شوف نهضروا في اطار المعقول. واش انت باغيها بصح؟ والله السي الفقيه تا باغيها. قداش باغيها؟ قداش؟ بزاف. جبد المسطره. نجبد المسطره السي الفقيه. لا بارك المسطار. واش عجباتك؟ زوينة زوينة، cute السي الفقيه، cute. ايوا حزقاتك، حزقوك. حسكاتك. حسكاتني السي الفقيه. ياك؟ اه. وانت حزك لك ولا لا؟ شويه. النقطة ديال الطول هي اللي وانا كنهضر صريحه. انا ملي طلعت وانا تنهضر صريحه، قلت لك اللي كاين. انا ما عنديش مشكل في حتى شي حاجة فيك. زعما انا تيهمني الراجل يكون راجل، ما تيهمني لا مظهر لا زعما لا حتى شي حاجه. غير هو بالنسبة لي انا زعما الراجل اللي نبغي نتزوج به يكون طويل. إيه ما كنطلبش انا متر 90 ولا مترو ما نعرف شنو، يكون طول مني، يكون قدي، يكون كيجي كتفي على كتفو، زعما طوله وحده وصافي، ما يكونش قصر مني. وكنظن انه هذا زعما ما عرفت حقي، انا ما طالبه والو، ما تشردت عليك، ما قلت لك باغا، ما قلت لك دير ليا، ما قلت لك والو. بالعكس انا قلت لك زعما تجي الا بغيتي تبدل مدينتك وتجي تسكن هنايا في جديدة وتقلب على خدمة ديال sécurité، راه عطا الله فين تلقاها، راه كاينين بزاف، يعني ماشي شي حاجة صعيبة باش تلقاها. لا هادشي كلشي اللي قلتي من حقك، من حقك اختيار شي بقى ديالك. غير هو حاجة وحده بصح، انا الراجل اللي نبغي نتزوج به يكون طول مني، لانه راه ماشي غنتلاقى انا وياك اليوم وغادي نتفارقوا غدا، يعني الزواج راه واش فهمتي؟ بصح من حقك. تبان لك السي الفقيه؟ انا اللي بالي هو في الاول كنتي باغاه وقلتي لي قابله عليه. اي ولكن رجعت سولتو على الطول. ما كان بغيتو ونقبل عليه، دابا وليتي قالبه وجهك. ما لا بالعكس انا دايرة ليه abonné قبيلة، من قبل حتى من نكملوا الهضرة ولا نضحكوا ولا نهضروا. خلاتنا السي الفقيه تربينا عليها الكبده. على حنا هاد الحديث كله والسيدة السيد باغيك ومسكين كيهضر معاك بنيته، وفي الاخر انت نيتك غداره. انا لا والله حتى كنت كنهضر حتى انا بنيتي، راه انا دابا حاليا وباقا كنهضر بنيتي، انا ماشي طالعه زعما كنتفلى عليه ولا شي حاجة، لا بالعكس قسما بالله العلي العظيم. ودابا انت على 10 سنتيم، على 10 سنتيم غتقولي لي ما بغيتوش. ماشي دابا مهم ما عرفت ممكن ندخل تخلي دبانتك من جهتي. عطيها شوية الوقت الفقيه. بدات كتخلي دبانتها سخنات، حيت في الاول كانت طلعت بوجه، دابا قلبات وجه. فكرتني عا في المراة ملي كدير معاها العقد وكتبدا تخسر في وجهها، كتكون في الاول تجي. هو دابا راه انت درتي هكا، السيد هضر معاك بغاك من قلبه، دابا انت كتقولي 10 سنتيم هي اللي غتخليك ما تبغيش. ودابا انا déjà درت لي abonné، غنهضروا نتفاهموا ونشوفوا. ما عرفتش راه ممكن عاوتاني الهضرة حتى هي تبدل لي رايي، ماشي غير الطول. بصح ممكن ما تعجبنيش عقليته، ممكن ما يعجبنيش كيفاش كيفكر، ممكن ما يعجبنيش الشروط ديالو. كلامه على حق السي الفقيه. غادي نديرو التصويت، غادي نديرو التصويت ديال الجمهور. واخا غادي نديرو التصويت ديال الجمهور. اللي بغى هاد السيد يبقى يصوت في الابتسامة، اللي بغى هاد السيدة تبقى يصوت في البكا. انا غنطلق التصويت دابا، اللي بغى السيد في الابتسامة، اللي بغى السيدة في البكا. يلا الي سير نشوفوا التصويت كي غيطلع. هاي 480 1100. هاي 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 ويلي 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 لطيفة. كبان لي حتى واحد ما حاملني انا. كتشوفي التصويت؟ لا لا 2000 كنشوف. هو وصل 2800، انت 2100. اي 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 لطيفة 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 لطيفة، وصل 3100. 3200. والله يكبر بيكم. عاجبك الحال انت باغاني نهبط؟ لا والله ما بغيتك تهبطي، بالعكس نهبط انا وبقاي انتيا. لا لا، ما عنديش. شوف شوف اللي كيتفرجوا شنو باغين. 4000 بغاوك و3000 بغاوك، يعني معليش. بيناتكم 1000 ديال الفرق. معليش، تفاهمت انا وياه راه مرحبا، ما تفاهمناش. شوفي كل واحد كيدي اللي مقدم ليه. شوفي اختي، غندي بلاصة عندك ولا دي بلاصة عندي ونتلاقاو ونهضروا. حيت دي بلاصة عندها بسطيله، انت كيفاش دي بلاصة؟ زعما نمشي عندها لمدينتها. عند من؟ عندها هي. اش غدير عندها هي؟ اش بغيتها هي؟ نشوفها مباشرة. فين غتشوفها؟ برا. فين؟ زعما يجي لعندي الجديدة قصده. جديدة، نعرض عليها نتغداو انا وياها. فين تمشي عندها؟ فين تلاقى معها؟ في la fac؟ ها؟ في la fac حدا الباب. واش نقول لك السي الفقيه؟ فين؟ في قهوة؟ فين؟ مطعم. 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 اه. ايه. ونهضروا ديك الساعة. اش بالك اختي؟ انا بالنسبة ليا زعما هضره سواء تلاقينا ولا ما تلاقينا، زعما واخا في التليفون راه بنادم راه تيهضر وتيتفاهم وتيشوف اللي يناسبو واللي ما يناسبوش. لا سمحي لي، زعما حتى الا ما ديبلاسيتيش. لا، المباشر ماشي هو التليفون، فهمتي؟ نتعرف على والديك. وهذيك تعرف على والدي الا كان زعما الا صافي تفاهمنا وغادي نضربوا الكحل في البيض. على دابا عاجي ونقز الوالدية. دابا راه البنت الا ما بغاتكش بجوج يدين، والله لا قالت لك جي عند والديه، فهمتيني؟ دابا البنت الا ما بغاتكش اليوم وهضرات معاك وطلاقات معاك وخرجت هي وياك ومشيتي انت وياها وخرجتيها وخلصتي على recharge وشربتيها كاس ديال العصير تزعزع وبغاتك وحباتك والله لا قالت لك جي عند دارنا. هذه راه معروف، هذه الناس كيبغيو يبقاو يديروا فيها ديك الهضرة الخاويه. راه ما كاينش وحده تزوجات وما شافتوش مباشرة وخرجت هي وياه ومشات عنده وشا عندها وتلاقاو، كاينش. بصح. الهضرة يكذب عليك الكذاب. اليوم الدريه لا ما شوف، الدريه لا ما عجبتيهاش وما بغاتكش، والله لا مشيتي لدارهم اكون هاني، توصل عند دارهم يقرقب لامك بو الحاج راسك. نقول لك تقول لي بغيت بنت، قول لها وقول لك شنو هو. اما هي ملي كتكون باغا كطراسي لك الطريق مع باها ومع امها، كتدخل كتلاقى با الحاج فرحان ضاحك، مرحبا بوليدي، حيت بنته فرحانة. اما لا جيتي وعقبتي وسديتي بديت كتدق على باب عمي اشنو بغيت بنتك، اشنو غايدير لك؟ راه لا اله الا الله. بحال كيقول لك وسير دق عليها من دارهم، بغيتيها سير دق من الدار، وسير دق من الدار وتشوف، الله ما يقرقب لامك راسك، وراك بغيت بنتي. دابا انت اب عندك بنيه، يدق عليك شي واحد الدار يقول لك عمي بغيت بنتك، غتقبلها؟ ولا كان جايب والدي وباغي المعقول. واش غتقبلها؟ جا ودق وقال بغيت بنتك، غتقبلها؟ ما غنتقبلهاش. دالينا. ولكن الا جاب والدي غنتقبلها السي الفقيه. وانت من والدي؟ هو راه جاي عندك انت، جاي نيشان بلا والدي. واخا ونفرضوا انت تقبلها، بنتك غتقبلها؟ غيبقى الاختيار ديالها، نسولوها، لا بغاش مرحبا. واش بنتك عا واحد عاد يزودق في الباب وقال لك بغيت بنتك، غيقبلها؟ والله لا قبلاته. راه اليوم قلت لك الا ما بغاتوش البنت وحباتو، راه البنت الا ما بغاتش الراجل حباتو بغاتو، والله لا تزوجت به. سدينا الموضوع، نرجعوا للموضوع ديالنا، نرجعوا للموضوع ديالنا. دابا انت ما بغيتيش السيد. وقلت لك انا دابا déjà درت ليه abonner، قلت ليه نهضروا ونتفاهموا، تفاهمنا مرحبا. راه ممكن نهضر انا وياه وما يعجبنيش عقليته، ماشي غير مسالة الطول. واش فهمتي؟ راه كاين شي كيغطي على شي، كاينين شي حوايج كيغطيو على كتغمضي عينك عليهم وتيدوزو. لا قول لي هبطي، قول لي هبطي. شنو بغيتي؟ زعما انا ما قلت شي حاجة د العيب، قلت لي زعما انا ماذا بيا انه الراجل اللي نتزوج به انا يكون طويل مني، او لا يكون طويل قدي. حقك الاختيار ديالك. ياك انا ما طلبت شي حاجة زعما مستحيلة، غير هو انا déjà هضرنا، طلعت على ودك من الاول، انا طالعه على ودك ياك، وهضرنا déjà، هضرنا ودرت لك déjà abonner، قلت لك نهضروا، تفاهمنا مرحبا، ما تفاهمناش حتى هي مرحبا، راه كل واحد كيدي داكشي اللي مقسم ليه الله. هذاك الشيء اللي كاين اللي في المكتب راه كيديها الواحد. الزواج راه قسمه ونصيب اختي، باش تعرفي. داكشي اللي كاين، وهادشي اللي كاين الفقيه. ايوا هاد ما قالت لك حتى كلمة العيب، توكل على الله، دير لها درتي لها abonner؟ درت لها abonner. درتي لي انت abonner؟ اه. ايوا. نتمناو من الله خير السي الفقيه. الله يسخر الامور. والسي امين. الفقيه الله يكبر بك والله يرحم لك الوالدين. ما بلا يسهل جميل عليك. بلا جميل بلا جميل. الله يدير لكم يحفظك. اللي فيها الخير. الله يحفظك. امين، شكرا انت الفقيه، شكرا. يلا الله. تهلاو في راسكم، السلام عليكم. الله يسهل عليك، الله يكبر بك، الله سلام. يحفظك السي سلام. الفقيه. سلام. الله يحفظك. Salut, ça va؟